قبل 3 ايام شلنا الشادر، شو نسوي اخوي؟ الحمد لله والشكر. شلونك حسون حبيبي؟ نوري، ثواني ثواني مخابرك. والله ما تستحي. لا. ما عليك سلام ولا هاي، بس انت صاحبي، شو تسوي؟ شلونك؟ ليش نوري، ليش ما جيتني؟ شكو يا معود؟ ابوي مات. لا. اي والله ابوي مات، شو تسوي؟ والله ما يستاهل، انا قبل اسبوع شفته سلمت عليه. اي كان قبل اسبوع سلمت عليه، يعني بعد ما يموت هو. ايه، وهسه وينه هو؟ وين؟ هذاك على السطح مجمدينه، شنو وينه؟ غير مات. الله يرحمه، شلون مات؟ عوج راسه مات، شنو شلون مات؟ انور مات. إيه، الله يعوض ان ابوي شاء انور الله. شو يعوض؟ تشتري لكم بيت كبير. انور صدق تحكي لك، اقول ابوي بيتي، قلت تشتري لك بيت ولا بس انا شو اسوي لك؟ اروح اجيبه؟ شو تجيبه؟ ابوك. مع الاسف عليك نوري ما الله يرحمه. ليش ما جيت؟ والله عنده شغل، الله شاهد. هاي سوالفكم، عندي شغل، عندي ظرف وما تجيني الفاتحة. ما حد عزمني. اكو واحد يحزن عن الحزن ماله غير حزن على ابوي. انا شلون حزن على ابوك؟ ما حزن وياك؟ غير صاحبي. شلون ورطة؟ اخوي، اي شيء يصير عندكم عزمني. هو شنو عزبك انا؟ انا عندي هو شغل. طهور. اخوي، اي شيء تحتاج دق علي، ماشي؟ والسبعة مالت ابوك انا راح اشيلها. والله العظيم. دطينا هسه. شطيك؟ لا، يعني انا اجي اشيل الكراسي والصواني ومنيلاني وانا فقر. شو شيل؟ شنو؟ والله فقر هذا. اذا مات اخوي خابرك.